السلام من الله عليكم متابعي قناة ماذا يحدث. من منا لا يعرف الماسونية وما هي هدفها الأساسي للعالم، ومن يعمل لهذه المنظمة من النجوم والمشاهير وكبار الفنانين سواء من العرب أو الأجانب، والتي ينضم إليها نجم عربي جديد معهم من حين إلى آخر. هذه المرة ظهر بشكل أكيد النجم المصري رامز جلال، الذي انضم لهذه المنظمة التي تعتبر الأكبر والأقوى في العالم. النجم المصري رامز جلال بكل تأكيد أصبح واحد من أعضاء منظمة الماسونية، بتمثيله برامج توضيحية بدعمه للماسونية، والتي أولها هو رامز قرش البحر، رامز بيلعب بالنار، ورامز أكل الجو، والأخير رامز تحت الأرض. والآن السؤال هو: ماذا يربط بهذه البرامج بالماسونية؟ وهل هي في محل الصدفة فقط؟ بكل تأكيد لا. كلنا نعلم أن من أسرار الماسونية هي الهواء والماء والنار والتراب، وبكل تأكيد مثلت هذه البرامج جزءا أساسيا لهذا السر، التي هي شرط من شروط الماسونية لكي ينضم إليها رامز جلال، بحيث أن هذه البرامج أظهرت السر الكبير الذي لم يلاحظه الكثير من المتابعين هذه البرامج، والتي هي النار، رامز بيلعب بالنار، الأرض، رامز تحت الأرض، الهواء، رامز وأكل الجو، والأخير الماء، رامز قرش البحر. وإذا بقي رامز جلال لرمضان القادم فهو محض الصدفة، وإذ لم يبقى على قيد الحياة لا سمح الله، فحتما الماسونية قد تكون قدمت لنا رموزها العقائدية في النجمة السداسية الهواء والماء والنار والأرض. نأتيكم برعاية مشاهير المستقبل. وفي حلقتنا اليوم إلى هنا وصلنا لنهاية الفيديو. إن أعجبك الفيديو فلا تنسى اللايك والاشتراك،